فريق المنتخب الوطني، حق ربي البارح لعبوا ال partie، كون باتوا يلعبوا حتى اليوم والله ما يربحوا. جمال بالماضي الله يكثر خيرك، فرحتنا، جبت لنا la coupe، خرجت لنا مواتنا فرحوا، ولادنا فرحوا، كبار فرحوا، صغار فرحوا، اللي في السبيطارات فرحوا، اللي في الحباس فرحوا. بصح ça y est فرحتنا عام بكيتنا 100 عام ولد عمي، هذيك الفرحة نسيتنا فيها. هذوك تجي الاولى يا ال X يا نخسروا، مازال ما تماركيناش بيت تاع شرف، ونقعدوا منا نلعبوا تا la coupe الجاية تاع العام الجاي وما نماركوش بهذا المستوى اللي راك فيه. مستوى شو entraîneur غير يدخلوا له الشعب في عقله، يولوا يقولوا له هاش دير هاش دير، عرف باللي ça y est. خاطر هادو كاع يقولوا لك les supporters رانا معاك، من تقدر عليك دروك يقولوا لك ربي معاك، غوريان تالي يولي عارفك. حنا رانا انت رانا دايرين لك مرتبه كبيرة تاع بو، رانا دايرين لك قيمة، ورانا ما راناش ناكرين خيرك. شو ولا ça y est كبرت خويا، ما نجمش ديريجينا، ما مركيت لنا شابي تفرحنا به، يا نقاليزو يا نخسرو. وين بين نروحوا بهذا المستوى، بين نقعدوا غير هكا؟ حنا بروحنا كبرنا بها، نفرحوا عام ونخسروا 100 عام. حنا خصنا عقلية شوية جديدة، جيبوا لنا entraîneur راك تدي مبالغ قد ما يخلصوا هادو الولايات هادو اللي راهم يشاركوا فيهم، قد ما يخلص الولاية تاعها توكلها شهر تفرج عليها. تماكش entraîneur تاع باطل يقول لك دار فينا plaisir، راهم يخلصوه. هذه هي المقوده تاعكم في الادارات يخلصوا، ايا وتبان لك باللي راه يدير فيك plaisir، تربيتوا عليها. اسقموا رواحكم كيف هذا داير فينا plaisir، هو يدي شكاره valise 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 تاع دراهم تقول لي راه داير فيك plaisir. كي هو كي جواره، دوك الجواره اللي كبر كبر واللي راه يشكم يشكم، من يروح المنتخبات تاع برا يولي يطيروا وينقزوا، من يجي l'Algérie هنايا les pelouses يتفابلاو، باتوا تضربوا في الشيشات وتضربوا في البيضة، خاطر ما كاش les contrôles هنا. عندكم في اوروبا مزايرينكم بالماشينه وبالتعاير هنايا، والفتوا الشعب مقلشكم والدولة مقلشتكم والاتحاديه مقلشتكم، لا مراقبة لا والو على بها، زكرتوا فينا وبكيتونا، حسبي الله ونعم الوكيل.